السلام عليكم. شلون تكون عملية التزاوج بين الذكر والأنثى لطيور الكناري؟ طبعا هاي الأنثى وهذا الذكر خليهم واحد قريب على الآخ لمدة 5 أيام 3 أيام يومين، يعني واحد يتعرف على الثاني، ومن نشوف يعني الذكر والأنثى واحد يهجم على الثاني، يعني يريد يتقرب من واحد على الثاني، بعدين نطبق الفحل على الأنثى. طبعا هذا عش عندنا هناك، وبعدين نبدي نحط لها خيوط حتى تلم الأنثى العش.